اهلا وسهلا البنات، السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانين، صحيحه، مزيان؟ اش كتعاودوا؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو هذا بالصحة والسلامة والفرحه وكل شيء يا ربي. ونتمنى سنة 2023 تدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو، واللي باغي شي حاجة يحققها يا ربي توصلها ليه، واكيد بالجد والعمل والارادة، وما نبقاوش دايرين ايدينا بحال هكا ونقولوا غنوصلوا. احنا نديروا السبب والكمال على الله سبحانه وتعالى. واهم شيء البنات هي الصحة وراحة البال، دائما كنقولها لما كانوش هاد الجوج، واخا كتكون الفلوس واخا كيكون ما عرفت شنو، ما كتبقى تبان لك حتى شي حاجة. المهم البنات من الفيديو ديالنا اليوم هو انني الفيديو اللي قبل كنت درت واحد ال vlog انا وصاحبتي جات عندي من لندن، وقلت لكم غنقدر ندير فيديو انا وياها، والفرق ما بين هي كانت عايشه هنا في اسبانيا ودابا مشات تعيش في لندن، شنو هما الحوايج السلبيات والايجابيات اللي شافت تما، والحوايج اللي ما كاينينش هنا وكاينين لهي، والحوايج اللي ما كاينينش لهي وكاينين هنايا البنات. اش غنقول لكم، هي كانت بغات دير معايا الفيديو نديروه بجوجنا، ولكن ما كتبش. هي كانوا عندها واحد الايام اللي معدودة ما كانش عندها الوقت نهائيا، يعني ما تلاقيناش بزاف. المهم هي شرحات ليا كلشي شنو كاين تما، وانا قلت لها انا اللي غادا ندير الفيديو، غادا نديرو غير بوحدي. اش غنقول لكم البنات، بالنسبة لي انا عندي الفكرة ديال انني نبدل اسبانيا، ولكن ما كنقولش انا راه غادية نمشي من هنا، يعني داك القرار انني واخداه 100%، لا ما واخداهش 100%، مخليها انا على الله. اي حاجة كما كنقولوا كنخليوها على الله سبحانه وتعالى، هو اللي كيدبر الامور، ماشي حنايا. حنا يعني السبب كنديروه حنا، ولكن الله الا مكتب لينا نمشيو لواحد البلاد اخر غادي نمشيو لها، ما مكتبش لينا الحمد لله حتى حنا هنايا بخير وعلى خير، فرحانين عايشين مزيان الحمد لله ونشكروه. مهما كاينه الصحة وكاينه راحة البال كاين كل خير البنات. ندخلوا في الموضوع. شنو حكات لي صديقتي على تما لندن، هما الصراحة بزاف ديال الحوايج البنات اللي زوينين. خصوصا غنهضروا على الخدمة موجودة بزاف، يعني هما كيعيطوا لك باش يديروا معاك entrevista وتجي تخدم. يعني خصوصا مثلا هي ام اللي عندها جوج وليدات، راجلها خدام وهي جالسة في الدار، دابا كتقرا اللغة، يعني كيعيطوا ليها باش انهم يعطيوها واحد الخدمة على حسب التوقيت تاع الوليدات تاع المدرسة، فهمتي، باش تبقى يعني تخدم وفي نفس الوقت راه مع وليداتها. هذه بعدا واحد الحاجة اللي زوينة، كيقلبوا لك على خدمة على حساب الوقت ديالك نتيا وتاع وليداتك باش تبقاي معاهم. بالنسبة تما كاينات les activités تاع الوليدات، ماشي بحال هنا البنات في اسبانيا. الا كنا les activités هنا معروفين، البنات اللي في اسبانيا عارفين هذا الشيء، اننا كنخلصوهم حنا 100%. مثلا البنات الكره، انا وليداتي كيلعبوا بجوج بهم الكره، كنخلص ليهم يعني داك الخلاص ديالهم، ما كيعاونوني في حتى شي حاجة. البنيته دايرة لها academia de inglés كنخلص عليها 100%، ما كاين شي حاجة اللي كيعطيوها ليا. كما كتعرفوا هما ملي كيكونوا ال padres بجوجهم خدامين ما كيعاونوش. هنا في اسبانيا بعدا انا ما كيعطيوني حتى شي حاجة. البنات اللي هنا في اسبانيا عارفين اللي عندها familia numerosa كتاخد واحد القيمة ديال 100 الاورو من Hacienda. هذيك هي اللي كنكوبري انايا هنايا. البنات كاملين اللي عايشين هنا في الاسبان راهم عارفينها. ولكن تما راكم عارفين ما شاء الله كيخلصوهم مزيان على الوليدات. وفي لندن كثر يعني كيخلصوا مزيان على داك الحساب، داكشي اللي عاودت ليا هي كيخلصوا الحمد لله على الوليدات مزيان، يعني كيعاونوك في الكرا. الا كان مثلا راجل بوحدو خدام والمراة ما خداماش، هي فاش هما هنا في واحد الحاجة، فاش كيبداو يعيطوا للمراة بانها حتى هي تخدم، باش كيبداو ينقصوا لك من دوك ال ayudas. عاوتاني ماشي الانسان يمشي تما باش واحد الحاجة نيت بغيت نطرق ليها، حيت حنايا فاش كنقولوا غادي نمشيو من اسبانيا كنمشيو بديك الفكرة ديال غنمشيو للمساعدات. يعني حنا غادا نجلس في الدار مثلا، غيمشي الراجل يخدم وغيخدم مثلا واحد 30 ساعة في السيمانة ولا 35 المهم ما غيكملش jornada completa باش انهم يبقاو يساعدوني ويعطوني كلشي. لا، ما نمشوش بهاد العقلية هذه، نمشيو باش نقراو، باش ندمجوا، باش يعني نشاركوا معاهم في كلشي. الا كنا غادي نمشيوها على قبل المساعدات والراس غادي يبقى خاوي، ما غنتعلموا لا لغة لا ما غندمجوا معاهم، ما غنعرفوا ثقافتهم، ما سميتو، يعني ما كاينلاش باش حتى هما ما تبقاش عندهم ديك الفكرة علينا حنايا. خصوصا البنات حنا المغاربة معروف كلهم هنا في اسبانيا، يعني وشوفوا كتبوها لي في les commentaires واش ما كيبقاوش يقولوا لينا وانتم كتجيو غير على قبل المساعدات، وانتم اللي اكثر وحدين كتاخذوا المساعدات. هاد الحوايج هادو كنسمعوهم البنات. المهم بالنسبة لهاد الحوايج البنات، انا قلت لكم عندك les activités ديال الدراري كيعاونوكم فيهم، الخدمة موجوده، القراية البنات كتقراي، يعني الا بغيتي تمشي تقراي وتخلصي مثلا فاش يلاه كتوصلي، هي البنت دوزت واحد الامتحان وبقات في lista de espera واحد المدة عاد باش عيطوا ليها بدات تقرا، باش تقرا فابور ما تخلص حتى شي حاجه. الا غير مشيتي وبغيتي تمشي تقراي normal غادي تخلصي الساعة. وحاجه وحده اللي ما عجباتهاش هي تما هو الجو، يعني الجو ديما كاين الشتا، ديما كاين البرد، ديما الجو مظلم. قالت لك مع 3 كيبان لك كلشي، يعني 3 كيخرجوا الوليدات من المدرسة كيبان لك كلشي سد صافي، النهار ثاله وجا الليل غادي نعسوا. المهم هادشي هي اللي جات يعني اللي ما عجبهاش الحال تما بتاتا. يعني قالت لك اسبانيا فيها الحياة، فيها كما قلت لكم في الفيديو، هي راه كانت ديك الساعة معايا وكتقول لي دابا انا بحال جيت للمغرب. وفعلا نيت البنات الجو ديال اسبانيا ما كاينش بحاله، يعني كتحسيش براسك راكي مغربه، كاين ما شاء الله كلشي هنايا، ديما كاين الجو مشماش بحال المغرب، يعني هنا زوين. هنا اللي البنات مزوينش باقين، ما اش غنقول لكم، كاينه واحد شوية العنصرية، هذه واحد الحاجة، حيتاش هي واحد الحاجة اللي عجباتني انا في لندن واللي هضرت عليها صاحبتي بزاف، وهي ما كايناش العنصرية، كاينه البنات الدين، يعني كيحترموا الدين الاسلامي ديالنا بزاف، يعني كتسمعي الاذان كيصليو هكا في بحال صلاة العيد كيصليوها في المصلى، كتحسي بحال في المغرب، يعني كيديروا الفطور في رمضان، كيديروا الفطور، كيديروا واحد الميسات هكا قدام الجامع اولا في واحد الساحة وكيعطيو الناس الفطور تما. كاينات كتقدري تخدمي البنات بالحجاب ديالك تما، هذه واش الحاجة زوينة، يعني في اي مهنة درتيها تما قريتيها كتخدم، ماشي كتحيدي الحجاب ديالك. هنا بلا ما ننافقوا بلا حتى شي حاجة، بالاكثر ديال الخداميه البنات هنا ما كيبغوش الفولار، يعني قليل وقليل اللي كيخليونا نديرو يعني ال gorro، كنديرو هكا ال bonnet، وانما باش كتمشي تخدمي وبالحجاب ديالك، يعني كنهضر انا على الحجاب، خلي من البنات اللي دايرين هكا غير الفولار وصافي وكيلبسوا لبس عادي، هذه راه ماشي مشكل، ولكن انا كنهضر على البنات اللي متحجبات، يعني كيلبسوا العباية طويلة وكل شيء، وهنا ممنوع عليهم يخدموا بداك اللباس. ولكن تما في اي خدمة خدمتي، سواء كنتي استاذه ولا في البوليس ولا كديري ال ménage ولا خدامه في la caisse ولا كلشي، كتبقاي بديك اللبسه ديالك. يعني هذه واحد الحاجة اللي الصراحة اللي عجباتني انا اكثر تما كاينات، ونيت هضرت لي عليها صاحبتي، قالت لي ما يعني الدين كيحترموك في عيد الفطر، يعني مثلا كيخرج هذاك الرئيس ولا شنو قالت لي هي، المهم كيخرج وكيبارك لك هذاك عيد الفطر ولا كيبارك لك رمضان ولا سميتو، واحد الحاجة اللي هي زوينة بزاف. المهم هذه الموضوع اللي عجبني اكثر. وانما البنات الخدمة هضرات عليها انها موجودة. حاجة وحده، حيت هنا اسبانيا باقي حاليا يعني ماشي سهل باش اننا نلقاو خدمة، باقي كتقلبي وكتقلبي وكتقلبي وكتنشفي وتعرقي كما نقولوا باش انك تلقاي خدمة. باقي الناس كيتضاربوا على الخدمة، شكون راه غنسبق انا ولا تسبق هي. المهم باقي لنا دوك الافكار هنايا تما ما كاينش، تما غير جلسي في دارك، يعني غير سميتو هما غيعيطوا لك على الخدمة، يعني كيقلبوك على خدمة قريبه ليك، قريبه لك لدار، قريبه لك لوليداتك. هادشي اللي زعما هادو من الايجابيات اللي تما زوينين، انك ما تحيديش الحجاب ديالك، تخدمي بالتوقيت تاع وليداتك تاع المدرسه، les activités ديال الوليدات، الكره، ما كتخلصيش هذاك المبلغ اللي كبير. مثلا اللي عندها 3 الوليدات ولا 4 وبغات دير لهم les activités ماشي ساهل. انا البنات عندي 2 وليدات كندير لهم الكره كنخلص 100%، ما كاين كما قلت لكم ما كان كيعاونوني في حتى شي حاجة. هادشي اللي زوين اللي قالت ليا. ما عرفتش واش وصلت لكم المعلومات كاملين البنات ولا لا، وان شاء الله الا مشيت للندن غادي نبقى نشارك معكم كل شيء تما وبال détail نقول لكم شنو كاين. وخا هي واخا انجلترا خرجت من الاتحاد الاوروبي، باقيين البنات الناس كيمشيو ليها، يعني اللي عنده الجنسية. حاجة واحدة اخرى خاصها تكون عندكم المعرفة، يعني اللي بغى يمشي ضروري يكون شي حد من العائلة ولا صديق ولا هكا، ويكون جيبو شوية يدي معاه فليساتو، باش ضروري دوك الشهور الاولين الانسان ما يمشيش عاوتاني والو، غادي خاوي وما كيعرف حد، يبقى تما كاينه الدور من هنا، يعني متشرد كما نقولوا. انما ملي كتكون عندك المعرفة وعندك فلوسك، يعني كتلقى جميع الابواب كي راهما محلولين ليك البنات. وكنتمنى نكون وضحت كل شيء في هذا الفيديو، واللي عندها شي سؤال معليش تخلي لي في les commentaires، او تدخل عندي الانستغرام ديالي، غادا نحطو لكم هنا ولا هنا. المهم في المطلع لكم انستغرام ديالي، دخلوا عندي تما وتسولني ونبقى نجاوبكم. ونتمنوا من عند الله خير، واللي مكتب لنا الله في هذه الدنيا غادي نديوه. كما قلت لكم المهم غير الصحة والسلامة وراحة البال هي كل شيء. وحتى اسبانيا الحمد لله والشكر لله، حتى هي رحنا عايشين فيها وخدامين الحمد لله، ما خصنا حتى شي خير. وكنطلبوا من الله يسهل على كل وحده بغات تبدل اسبانيا وبغات تمشي، الله يسهل عليها والله يفتح ليها بيبان الخير يا ربي. والنصيحة النصيحة اللي مشات تمشي تقرا، اللي مشات لشي دولة لشي لغة، اللي مشات لشي دولة تمشي تقرا البنات. المهم غير تتعلم شوية باش تحاور، باش تدافع على راسها، باش تدافع على دينها، باش تدافع على فولارها، باش تدافع، حيت هذاك هو السلاح. حيت راكم عارفين البنات هنايا راكم شنو كيديروا لينا، ضروري ما كيلوحوا لينا شي كلمات، نتوما كتجيو على المساعدات، نتوما هادي، ضروري البنات ما كيلوحوا شي كلمة. ولكن الا كانت عندك اللغة كتعرفي كيفاش تفرانيهم كما كنقولوا، كتوقفيهم عند حدهم، ما كيقدروش يزيدوا معاك في الهضرة. يلا البنات نتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو، والى فيديو لاحق ان شاء الله باذن الله. وما تبخلوش عليا ب les likes و les commentaires وبارطاجيو الفيديو باش نكبروا الفاميليا ديالنا ولا العائلة ديالنا ان شاء الله يا ربي. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.